السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. رجعت لكم فيديو جديد وحلقة جديدة، وهذا الفيديو اول حلقة من برنامج إدارة التطبيقات، برنامج حلو اسمه ShareMe. هذا البرنامج طبعا قاعد يحمل. طبعا كل التطبيقات مثبتة عندك بالجهاز، حتى تطبيقات الجهاز المثبتة بالقائمة الواجهة الرئيسية كلها. طبعا شوي طبعا منها تقدر تبحث عن التطبيقات مثل فيسبوك. اوكي، منها تدوس على خيار متعدد تشارك تطبيقات، تختار فرشة وهذا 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 وهذا، منها تقول له مشاركة. حمل شوية. طبعا تطبيق رائع ويفيد مفيد لمشاركة التطبيقات، وسهل وحجمه خفيف. بس شوي انتظر شوي يبطأ هنا، يعني اخذ دقيقة دقيقتين. بعض تقدر تشارك على دروبوكس وعلى بلوتوث وعلى درايف وعلى الايميل وعلى جيميل وعلى الواي فاي. طبعا شرحت لكم الرابط بالوصف على دروبوكس. الى هنا وصلنا لهذا الفيديو، لا تنسوا اللايك والاشتراك. الى اللقاء.